ناوي تعالى عند الغاوي. طبعا بتشوفوه في البيت بتطلع تصرخوا، كائن غريب كده صغير تمام، كل اللي بيشوفه يطلع يصرخ. الكائن ده اقسم بالله ما ليه اي لازمه. هوريك حاجه يا بنات، ده تعبان الباحه، ده لسه جايين حالا. ادي تعبان الباحه اهو، بص هو سريع جدا شايفه؟ ده سريع جدا، ده تعبان اسمه تعبان، بس ده تعبان ايه؟ خد بس كده، ده تعبان الباحه. تعبان الباحه ده ولا تعرف تشوف وشه من ديله، بس هو وشه يعتبر من قدام اهو، بص مطبطب اهو، حاجه بسيطه خالص. طب التعبان ده ولا بيعمل اي حاجه ولا ليه اي لازمه خالص، ولا ليه سم ولا ليه اي لازمه. ده بيعمل ايه؟ اللي بيتغذى على الحشرات، بيض النمل تمام، البعوض الصغير. ادي تعبان الباحه ملوش 30 اي لازمه. يعني شوف ده في البيت هتلاقي منه اللون الاسود ده، وهتلاقي منه اللون الرمادي فاتح شويه، في منه بيبقى طويل كده حبه بسيطه برضه اطول من ده بشويه، ما بيعملش اي حاجه. مش شفته في البيت سيبه في البيت، بالعكس ده ينضف لك فمزاج ايه مطرح النمل، هينضف لك مطرح لو في عندك بعوض فاش تمام بتاع الفراخ، هينضف لك الكلام ده كله. فما تخافش منه، وهو مش مؤذي ولا ليه اي لازمه. لو انت شفته تمام سيبه لله، والله العظيم ما بيعمل حاجه. لو انت ناوي تعالى عند الغاوي.